أهلا يا صديقي، أين سنلعب اليوم؟ هيا أخبرني. ما رأيك يا صديقي لنذهب لنلعب كرة القدم؟ هذه فكرة جيدة. هيا يا صديقي، أحضر الكرة وها أنا أنتظرك هنا. ولكن يا صديقي ستنتظرني نصف ساعة لأنني كنت في المدرسة. سأرتاح قليلا وآكل شيئا بسيطا وأشرب الماء وسآتي إليك لكي نلعب الكرة. أنا سعيد جدا، سعيد. سأنتظرك يا صديقي العزيز، فأنت الوحيد الذي تلعب يا معي. إناس، كم مرة قلت لك لا تلعب مع ابن الفلاح هذا؟ مستوانا أحسن من مستواه. لا تلعب معه. هيا تعال هنا. أنا آسف يا صديقي، لا تهتم لكلامه، أرجوك سامحنا. ولكن يا صديقي، لماذا يحتقرني الجميع؟ لماذا؟ لأن أبي فلاح؟ وما العيب في هذا؟ إنه لا يسرق أو يظلم أحد، إنه يشتغل ليل نهار ليوفر لنا قوت يومنا. أين العيب في هذا؟ أنا أفهمك يا صديقي، ولكن إن أبي لديه عقلية غريبة. ماذا سأفعل لها؟ الصبر. لا عليك يا صديقي، لا عليك. أعلم أنك أنت لديك قلب طيب وبريء. شكرا لك. الآن يا صديقي سأتركك وأعتذر منك مجددا. كم مرة نصحتك ألا تلعب مع هذا؟ ألا تفهم؟ ولما يا أبي؟ هذا طفل خلوق ومؤدب ويصلي ما شاء الله ومجتهد. أين العيب؟ تسألني عن العيب؟ هزلت. أنت من عائلة مرموقة، من عائلة كبيرة، وهو ابن فلاح. ألا تفهم؟ مستواه ليس من مستوانا. يا أبي بالله عليك، كلنا سواسية عند الله، كلنا أبناء 9. ما الفرق بيني وبينه؟ الفرق؟ ما زلت تقول الفرق؟ الفرق كبير وشاسع. أنت ابن الأكابر، ابن عائلة كبيرة مرموقة، وهو فلاح. ألا تفهم؟ يعني فلاح مستواه أقل من مستوانا بكثير. يا أبي بالله عليك، ماذا تقول؟ أنت من يجب أن ينصحني. لولا هذا الفلاح يا أبي لما أكلنا أنا وأنت، لما نعمنا فيما ننعم فيه الآن. ماذا تقصد؟ يا أبي، كل ما نأكله من خبز، خضار وفواكه وحليب ولحوم يبدأ من تعب الفلاح وعرقه في الأرض. بدون الفلاح لا طعام على موائد. والفلاح يزرع الأشجار ويحمي التربة ويقلل التلوث، بينما المدن تعاني من الزحام والدخان. والفلاح هو من يمد الأسواق بالمنتجات ويخلق فرص عمل في النقل، البيع والتصنيع. يا أبي، أنت من يجب أن يعلمني هذا. الزراعة جزء من ثقافة الشعوب، والفلاح رمز البساطة والكرم والارتباط بالأرض. يجب أن نحترمه يا أبي. وبينما الفلاح يتعب تحت الشمس، يعيش أهل المدينة في راحة بفضل جهده وتعبه. لهذا يجب أن تفتخر به يا أبي. وسأقولها لك يا أبي، من يحتقر الفلاح ينسى أنه يعيش من عرقه. اللباس الجميل والطعام الفاخر في المدينة مصدره أرض الفلاح وسواعده. الاحتقار لا يظهر الرفعة، بل يظهر جهلا وغرورا. أنا آسف يا أبي، فمن دون الفلاح المدينة تجوع والأسواق تفرغ والحياة تتوقف. مات يا أبي، ننتهي من هذه الطبقية. لا تلعب مع ابن هذا، لا تجلس مع ابن هذا، هذا ليس مستوانا. يا أبي، نحن كلنا سواسية عند الله. وماذا سأقول لك يا ابني؟ لقد استحييت منك، استحييت.